الو الو. تسمع فيهم انت؟ وين نسمع فيك مسيو؟ توا بكري تسمع فيها؟ توا. لا لا توا. هيا باهي باهي، شنو احوالك؟ ça va لاباس؟ شيء الحمد لله لاباس. نشوف شيء. هيا باهي، العائلة الكل ça va؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. باهي راه معنا فما زاد عزوز. عزوز الو، تسمع فيها عزوز؟ اهلا. اهلا. عزوز عزوز عزوز، سامح سامح سامح. ايوه نقص تركيز من البداية، بديت نقص تركيز. طبعا تسمعوا بيا. عملتوا طلع على ال document؟ لا ما عملتش عليه طلع يعني. وين انت؟ لا انا déjà اليوم مسيو كيف جيت باش ندخل في ال site نتاع المراجعة فيهاش séance، كنت ما رجعت بال historique باش شفت روحي انا وقت اللي سجلت دخلت منها هي. فهمتك. ايه ما نجمش تدخل معناتها بالواحد خاطر هي gratuite. ال site ما لقيتش كيف دخلت لل site فما كونش séance اللي بعد غدوه نتاع ال physique، اما ال séance نتاع ال mécanique و les séances ماهوش موجودين. تنحاو منا البارح موجودين. البارح موجودين. اي بارتاجيت الخدمة كل موجودين. باهي ما نعرفش عاد شنو اللي صار بالضبط، فهمت. على كل حال bon تنجموا كيفاش نعمل؟ كيفاش نعمل؟ نتذكر انا ماشي حاجة مش question. كاين عندنا حاجة نجمو نعملوها. كاين ما نجمش نبعث حتى تو نحط عليك. وصلنا نشوف هيك variante. هاي سيدي. Bon انا حاولت ناخذ un dessin d'ensemble. حاولت ال partie الاولى هذه اللي نعملوا فيها متنوشه، معناتها هي فيها lecture، نقولوا lecture فيها برشا حاجات، فهمت. Donc précisément تنجم تلقى بالنسبة ليك ال schéma cinématique، تنجم تلقى معناتها des questions technologie، graphe de liaison، classe d'équivalence، حاجات من النوع هذا. وكان نرجع نعملوا طله في ال document الساعة، كان نهبط هنا لل dessin تاعنا هذا نلقى bon dessin presque كي نعمل طله لهنا متكون معناتها من ال partie الاولى نتاعو فما un moteur، هو هذا لهنا هذا الموتور نتاعنا donc عندنا اليد هذيا هاي موجودة. Donc هذا الموتور، عندنا système polycourroie، ومن بعد فما معناتها un système d'engrenage لهنا. Bon. ماناش باش نتعمقوا فيه برشا، ما حاجتنا به. فما le guidage en rotation، معناتها هنا par coussinet، هنا par roulement، transmission par معناتها poulie courroie cranté، وهذا le moteur اللي هو يعمل transformation de l'énergie، d'accord؟ Bon، كان فما اي question ولا حاجه الاولاد، من غير معناتها من غير ما تبعثوا، les micros محلولين عندكم، كل اللي يحب يعمل intervention. Bon، هذا تقريبا dessin نتاعنا. هو في الحقيقه هذا dessin جا معناتها sujet تاع بكالوريا قبل، فهمت؟ وهو هذايا تلقاه موجود في معمل نتاع الدواء. C'est un système معناتها c'est un plateau de conditionnement نتاع des capsules نتاع médicaments. معناتها les capsules يهبطوا في وسط البلاتو هذا، هو يبدا يدور بك les centrifuges، معناتها بالعمليه الدوران les capsules حراب باش يلصقوا لهنا ال paroi، donc يبداو خارجين. فما كيما ال rampe، فما كي sac، يبداو خارجين يتحطوا في les tablettes، فما كي tapis يبداو كعبه بجرة اخرى خارجين يمشيو كذا. Bon، معناتها بعد ما يتصنعوا ويحضروا les capsules يهبطوه لنا. تقريبا هذا ال dessin d'ensemble نتاعنا. فيه بالضبط شنو هما الحاجات اللي حطيت؟ ما حطيتش حاجه كبيره. عندنا le schéma schématique، donc هنا فما partie schéma schématique concernant la troisième année، فما partie معناتها l'engrenage، مانيش نتعمق فيها برشا، مانيش نحكي عليها بحكم اللي معناتها مازلنا مع ان شاء الله في وسط العام. فما une classe d'équivalence A، باش نشوفوا شكون ال A هذه بالضبط، نرجعوا نشوفوها في ال dessin. Donc على حسب الواحد هو يحكي على ال classe هذه. Transmission de mouvement، لهنا عطانا معناتها بالنسبه لنا احنا quelques caractéristiques، وسالنا بعض الاسئله ومش نشوفوهم هنا: le rapport poulie-courroie، le rapport global، déduire la vitesse، de puissance. من بعد فما une chaîne de code. تقريبا حاجه خفيفه، ما حبيتش نتاع تفكير نتاع بالنسبه لنا واحد مصيف عنده شهر وطريف، معناتها برشا معلومات يمكن راهو نسام ولا حاجه تفكر. باهي، نرجع انا نبدا ساعه بال dessin d'ensemble بال schéma schématique. Schéma schématique كيما تراو هنا، عندنا هذا le moteur MP2، عندنا ال poulie هذا 6، هذا ال poulie 23، هذايا c'est un pignon تسمى 17 تاع engrenage، هذايا زاد engrenage 14. Bon، ما يعنيناش هو تو نشوفوه ان شاء الله في وسط العام، تسمى engrenage intérieur، ولكن تو ما عندناش فيه حتى علاقه معناتها. وتو تشوفوا حتى كي نرجعوا على اول العام، ساعات حتى في les devoirs وفي كذا تلقى des systèmes مازلت ما قريتهمش، اما يعطيك l'information وما يسالكش عليهم، juste معناتها باش يفسر لك باش ما تنجمش يصير blocage وقت الخدمه وكاو اكثر العقل. هذه ال courroie كيما تراو فيها، c'est une courroie crantée، c'est-à-dire la transmission تصير par obstacle. باهي، ال corps A هو هذا، تو نشوفوا شكون ال corps A. عندنا quatre liaisons باش نطلعوهم ما بين ال poulie 6 وال l'arbre moteur، ما بين ال poulie 23 وال l'arbre هذا اللي الاغلبيه باش يكون 17، وما بين l'arbre هذايا وال carcasse هذايا، تو نشوفوا لهنا معناتها. Donc عندنا liaison الاولى لهنا، liaison ثانيه هنا، liaison ثالثه هنا، و liaison الرابعه لهنا. معناتها هذوما les quatre liaisons. شو باش نعملوا نحن؟ باش نمشيو directement معناتها le dessin d'ensemble. Donc هذا dessin d'ensemble، باش نبداو بال partie partie. هما هاوذم لهنا تقريبا، هي هنا، لا، باش نحاول باش نخلي اللي يساعد. هاي سيدي، خلينا نبداو. صح، هذا هي ال partie اللي نحكيو عليها نحن. مشكلة. Bon، donc ال partie الاولى هي ال partie هذه تقريبا. ستيلو ما حبش يمشي، ما عرفش علاش. Blocage تصير هذه. ما نعرفش قاعدين donc مش مني. هاي لاباس سلكنا. ستيلو قال لك تخدم كان بالدبس. لا مش مشكل، ما تخافوش مني عادي. باهي donc قلنا ال partie الاولى هي هذه. هاي هذه ال partie الاولى. هاي شكون يقول لي شنو هي liaison هنا؟ هاي هذه liaison الاولى ما بين ال poulie 6. هاو نعملوا طلة في ال dessin تاعنا. هذه ال poulie 6. هاو هذا ال poulie 6. Donc يقولوا poulie 6 c'est-à-dire هذه donc هذا، وما بين ال l'arbre هذايا اللي هو ال l'arbre moteur. شنو liaison غادي؟ هاي Encastrement. Encastrement. باهي il est réalisé par quoi l'encastrement لهنا ترى؟ في ال clavette. ها clavette وحدها تنجم تعمل encastrement. ولا l'écrou زاده وال rondelle. L'écrou شنو؟ هاي هاي هذا عندنا من ال rondelle. ال rondelle. هذا عندنا من ال rondelle. عندنا donc اول حاجة sept. عندنا ال clavette صحيت، عندنا ال rondelle 7 وعندنا ال rondelle من بعدها هي 10. حسب رايكم علاش deux rondelles؟ علاش مش rondelle برك؟ علاش نحط في زوز rondelle ات؟ يعني نجم تستعمل كعب برك. Numéro 10 زعما شنو هي ال rondelle هذيك حسب رايك؟ هاك صورها لكم هنا، نعرفش. ترى rondelle هكا شو تقول عليها؟ شو نسميوها ال rondelle هذيك؟ ها اسمها rondelle gruyère. اسمها rondelle gruyère. واضح؟ مش جبنه، مش بيتزا، راه rondelle gruyère. هذيك c'est une rondelle de freinage. في العادة كي تشوف ال dimension تاعها ديما تلقاها هي عرضها قد l'écrou قد ولا tête de la vis. Donc نحلوها نحطوها pour freiner l'écrou باش ما تتحلش. Donc لهنا ريتو التصويره هذيا ça prouve كونه لهنا فما vitesse ويمكن فما vibration لهنا. هذاك علاش حط معناتها باش ما يخاف ال liaison هذيا. تنجم ترخف تتحل. Donc ولا حط rondelle الاولانية عادية وزادها rondelle gruelle pour freiner l'écrou، باش l'écrou ما تترخفش. هذه واضحه، pour freiner تسمى c'est une rondelle de freinage، تسمى هذيك نوع واحدة من الانواع، برشا انواع هما راهو في les rondelles de freinage. واضحة الامور؟ Donc هذه encastrement، ça va؟ مريقلين الاولاد؟ باه، نجيو توا la liaison الثانية اللي هي لهنا، هاي ما بين 23 وما بين، كيما قلت لكم، هذه c'est normalement c'est 17، هاي هذه 17، هاو حسب مرة 17، donc 17 هذه 17 هاي. Donc شنو نستعمل هنا ترى؟ اول حاجة quatre obstacles. استعمل vis و deux و rondelle. استنى الساعة، هي شنو هي liaison قبل ما نبداو الساعة؟ Encastrement. Encastrement. شيء معلش قلت quatre obstacles شيء. شيماء. نعم سو. علاش قلت quatre obstacles؟ مش بالي معناتها تقصد بخاطر شنو استعمل باش يوقف ال les quatre، لا. اي les quatre obstacles هما نستعملوه في ال guidage en rotation. هذوما اللغة ذي نسمعوها معناتها عادة في les guidages en rotation، بينما نحن في ال zone هذه هنا فماش guidage. Donc هو عنده ال poulie هاي وهذا l'arbre نتاعو. اول حاجة فما vis وفما كيف كيف زاد كيما الاخرى، فما قداش من rondelle اول هنا؟ Deux rondelles، واضح؟ وش فما اخر؟ هذا شنو هو هذا هنا؟ شو قال لي لنا؟ هذه شنو هي؟ Ce sont des cannelures. شنو هما les cannelures؟ Cannelure هو تلقى forme وسط l'arbre نتاعك. صحيح، l'arbre تلقاه هو arrondi ولكن تلقى فيه des formes كيما هكا منه فيه يعاودوا les clavettes. وعادة كان نستعمل les cannelures معناتها اعرف اللي معناتها ال transmission قوية شوية، معناتها ال couple اللي مش نهزوه وال puissance كبير، هذاك علاش نستعمل des cannelures. D'accord؟ اثنين، ماذا بيا يعمل montage précis، كي نحطوا les cannelures la précision تكون خير. واضحة الامور؟ Donc لهنا c'est une liaison مرة اخرى encastrement. وكيف كيف لهنا نستعمل double vis، خاصة double rondelle vis، rondelle 26 اللي هي c'est une rondelle gruelle، c'est une rondelle de freinage. ثبتوا مليح عرضها قد عرض ال tête de la vis قد قد. Donc راهي هذه تعمل في تشد في ال poulie باش ما يخرجش numéro 25، كيما ال rondelle هذه sept قاعدة ترد على ال poulie، وال rondelle ال gruelle هذيك تعمل في ال blocage نتاع ال vis باش ما تتحلش. OK واضحة؟ Donc هنا عندنا encastrement، هنا عندنا encastrement. نزيدو نقدموا شوية. هنا شنو هي liaison لنا في ال partie هذه؟ هنا في ال partie هذه شنو هي liaison؟ هذه Rotation. معنا liaison اسمها rotation، معنا pivot pivot pivot. اثر فيك ظهر لي الصيف والبحر قاعد تمشي تحرك. مخي في ال guidage en rotation يا اخي، قلت rotation. واضح مريق. Donc c'est une liaison شنو هي هذه؟ Pivot. Pivot واضح. به كيما تراو لهنا l'axe نتاعنا هو l'axe هذا، ها معناتها liaison elle est verticale، d'accord؟ Liaison pivot. به شنو قداش من obstacle هنا؟ نجمش نعرف شكون يدور l'arbre ولا ال moyeu من خلال les obstacles الموجودين. لا arbre tournant لهنا. علاش قلت arbre tournant؟ على خاطر فما quatre obstacles على l'arbre وزوز على ال moyeu، وزيد جدا عندنا ال poulie دو معناها يدور فيها l'arbre اللي هو بيدو هو اللي عليه ال guidage. Très bien très bien. Donc ساعة اول حاجة عندنا l'encastrement تاع ال poulie اللي هو جاي يجيب في ال mouvement، عندنا transmission de mouvement. Donc ال mouvement جاي من l'arbre moteur من الستة جاي لقدام يتعدى لل 23 عن طريق ال courroie 27. Donc بطبيعته هذا encastré قلنا، donc باش يدور l'arbre هذا systématique. زيد كي نعمل طلع على les obstacles تلقى عندي 4 obstacles، عندي épaulement، عندي bague entretoise تعطينا deux obstacles، وعندنا anneau élastique. بالنسبة لبرا عندنا couvercle وعندنا épaulement. 21 شنو هي يا جماعة؟ 21 شنو هي هذه؟ 21 ال pièce 21 شنو هي؟ 21 جوان، لا لا، 22 جوان. Voilà. جوان. 21 جوان، 22 couvercle، اه هو 22، 21 هو جوان. Allez، شنو دورها الاولاد؟ Assurer l'étanchéité. Assurer l'étanchéité. Voilà، والا معناتها empêcher les fuites d'huile بصفه عامه، تمنع تسربات الزيوت، d'accord؟ باه، donc هنا عندنا liaison pivot. تو باش ناخذوا اللقطه الاخرانيه، البلاصه اللي اه c'est-à-dire cette zone-là. زعما شنو هي liaison هنا؟ Encastrement غاديكا. لا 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 لا، هذه شنو؟ شكون يقول لي هذه شنو ال pièce هذه؟ هاي خلينا نهبطها شويه. Coussinée. Voilà، c'est une coussinée. باهي، كي تلقى coussinée عادة اش تنجم تكون ال liaison؟ Pivot. والا Pivot. Pivot glissant. والا pivot glissant. ردوا بالنا، راهو معناتها يلزمنا نفهموا رواحنا، راهي ال coussinée تنجم تلقاها في ال pivot، تنجم تلقاها في ال pivot glissant. وقتاش تولي pivot؟ وقت اللي كي نركب ال coussinée نحط لها obstacle axial. تو هي هذه verticale، axial معناتها مع l'axe، donc لهنا فما obstacle مع l'épaulement، ولهنا فما ال rondelle هذه. بالطبيعه فما شويه jeu، ال jeu هذايا الواش، ال jeu هذايا، ال jeu اللي موجود لنا الواش، c'est un jeu fonctionnel. هذاك معناتها jeu fonctionnel باش تنجم l'axe هذا يدور على ريحته في وسط ال coussinée، خاطر كان هذه تولي تمس لهنا وتكبس بال écrou تولي encastrement par adhérence. معناتها encastrement par adhérence معناتها عملنا encastrement في عوض اللي نحطوا clavette ولا cannelure كيما هنا، ولينا بالضغط tellement ضغطنا l'adhérence. معناتها كي نقولوا adhérence معناتها l'appui، معناتها la force pressante على ال surface سما adhérence، d'accord؟ Donc لهنا خلى شويه jeu، راكم تراو فيه لهنا، تو نحي ستيلو باش تراو. Voilà، donc لهنا عندنا شويه jeu، donc هذاك c'est un jeu ساعات ما نراوش، راه ديما on prévoit معناتها un jeu axial مع ال coussinée باش نجم يدور. Donc لهنا c'est-à-dire لا نجمو نطلعوا لا نجمو نهبطوا، وعلى ال diamètre ما فما شيء، donc c'est-à-dire libre sur le diamètre. وقت اللي هي libre على ال diamètre donc ما تنجم تكون كان liaison pivot. وكيف لنا liaison verticale، horizontale ال pivot، ولا كيف لنا هنا كان باش نصوروها؟ Horizontal، لا لا. اه لا لا لا. Verticale. لا لا، verticale، صحيح شيء. Donc لهنا عندنا الواحد نتاعنا، donc الواحد نتاعنا مش يكون vertical، d'accord؟ فاهمين؟ باهي، مش مشكل. باهي، هاي سيدي، donc عندنا في الاخر عندنا liaison encastrement لهنا، donc عندنا liaison encastrement، متفاهمين؟ عندنا liaison encastrement اخرى، عندنا pivot وعندنا pivot. تقريبا معناتها en totalité بالنسبه لنا احنا عندنا deux pivots و deux encastrements. Ça va؟ واضحه الامور؟ باهي، خلينا نمشيو نصوروهم هذوما ونشوفوا الواحد نتاعنا في ال dessin هنا. باهي، هات نبداو الساعه بال هذه. Donc لهنا ناخذوا، voilà، donc نبداو هذه الاولى، هذه l'encastrement الاولى، هذه l'encastrement الثانيه. هنا ال pivot مش تكون على ال vertical avec les arrêts نتاعنا، وهنا ال pivot الثالثه، الثاني عفوا، donc les deux arrêts. ولا بالطبيعه ال pivot نجم نستعمل ال symbole الاخر، راهو ما فيش حتى مشكل، نستعمل ال symbole هذايا راهو صحيح، راهو واضح يا الاولاد، ما في حتى اشكاليه. المفيد لهنا علاش هذه verticale؟ خاطر كي نرجع l'axe نلقى vertical، l'axe 17 vertical. Ça va؟ فماش سؤال ولا حاجة الاولاد هنا؟ مريقلين؟ مريقل. Ça va؟ به، OK. شنو باش نعملوا تو؟ باش نمشيو نشوفوا ال classe A هذا شكون بالضبط. نرجعوا لل dessin d'ensemble تو، نعملوا طلة في ال dessin d'ensemble ونشوفوا شكون ال A. استنى نعملوا دوره، ننظفوا شوية ال dessin تاعنا هذا. voilà، نزيدو نعطوا شوية بالواحد نتاعنا. زعما شكون ال A نتاعنا الاولاد؟ le A شكون ال pièce اللي عطاها لنا لهنا هك بالطول؟ قال ذلك classe A. C'est la pièce 1. D'accord. Donc لهنا شنو نعملوا؟ هاي سيدي، هذا ال A فيه ال un وما تابعهمش، نشوفوا واش فما عاد تو في ال pièce 1. باهي الاولاد، تو نحن باش نطلعوا classe d'équivalence يلزم شو المبدا اللي لازم يكون عندنا نعرفوه؟ Qu'est-ce qu'on va chercher؟ اش معناتها classe d'équivalence هو؟ يعني هم اللي يبداو الكل encastrés مع بعضهم ويعملوا نفس ال mouvement. صحيح، هما les pièces اللي مش يكونوا encastrées مع بعضهم ويعملوا mouvement كل مع بعضهم، هذاك اش معناتها classe. Donc فما liaison encastrement، c'est-à-dire نحن مش ننطلقوا من ال pièce numéro 1 ومش نتبعوا هما les pièce ات اللي مربوطين بها. فما حاجة هنا مهمة برشا برشا برشا، ثبتوا ال coin هذه يا الاولاد. شفت لهنا ال coin حط لي un triangle noirci مقلوب، وش كتب لي عليه؟ Soudure. راهو تنجم تكون par soudure، تنجم تكون par معناتها assemblage، معناتها بالنسبة لنا احنا par collage، تنجم تكون par بالنسبة لنا احنا par كيما شفنا هنا clavette و rondelle و écrou، تنجم تكون كيما هنا cannelure و vis و rondelle. نحكي بصفة عامة، مش نحكي هذيك ال liaison تبعتنا. Donc c'est-à-dire مش نتبعوا ال classe 1 وين نلقاو فما contact مع pièce اخرى، نشوفوا كان فما عناصر الربط راهي تابعه، ما فماش راهو كل حد على روحه. خلينا نبداو هذا ال un تاعنا. انا شوش مش نعمل؟ Je vais essayer de colorer معناتها ال classe وانا ماشي. Donc هسه voilà donc هذا كله ال un ريتو. ها هو ال symétrie نتاعو يا جماعة. تعرفوا جانب ال coloriage راهو مهم برشا. باهي، اول pièce نلاحظها لهنا تمس شكون يا ولاد؟ هي ال pièce هذه 8. تراو فيها ال pièce 8 ولا؟ تراو فيها ال pièce 8 عندها contact مع ال un، صحيح ولا؟ فماشي حاجة تربط ما بيناتهم. شنو فما؟ شنو فما؟ فماش حاجة تربط ما بيناتهم. باهي، شوف اش فما لنا، تبعني مليح، شوف اش فما. فما deux axes، qu'est-ce qu'ils prouvent les axes هذوك؟ وقت اللي تلقى deux pièces ما بيناتهم axe، صحيت، يا اما vis ات ولا des boulons. صحيت، يا اما vis ولا boulon، معناتها vis plus écrou والا vis برك. Donc vis plus écrou تسمى boulon يا الاولاد، و vis وحده vis واللي باينة. Donc لهنا c'est-à-dire ال pièce هذيا تبعت هذه، هذه كلها تبعت. Donc واضح؟ Bon d'après les hachures هاي واحد نتاع ثبتوا مليح شكون تبعها numéro 8. Donc هذه تبعتنا، مش نعملوا fluorescent. ثبتت تبعتنا زعما هذه ال pièce 4، ال pièce 4 زعما تبعتنا. ما تتبعناش، تعرفش علاه؟ خاطر ال pièce 4 هذه عندها un axe مع 3، donc مش تبعتنا par rapport للواحد، ما عندنا حتى شيء ما بيناتنا. Donc هذيا ما تتبعناش، هاو ال 4 عندها un axe هذا لهنا مع 3، donc مش تبعتنا. Par contre le 28 هذيا تبعت ال manette هذيا. شكون يقول لي ال manette هذه لواش هذيا زعما؟ Le 28 ومن بعد نكتبوهم الاولاد ناخذوهم. ها شنو دورها ال manette 28 هذيا؟ ما تصلح شيء. تستعملها باش تدور. لا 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 لا، ال manette هذه manette وراكبه في وسط vis، هي manette مع vis. شنو دور هذيك؟ ريتو les systèmes polycourroies عملناو كي قراونا الاساتذة نتاعنا في transmission في quatrième année، في troisième année، قالوا لنا؟ قالوا لنا les systèmes polycourroies pignon-chaîne شو يلزمهم؟ On doit faire la tension des courroies والا les chaînes، لازمنا نكبسوهم. Donc باش نجموا نبدلوهم لازم نرخفوا، وكي نجيو نركبوا جديد نرخفوا ونكبسوا بالطبيعه. Donc فما réglage نتاع tension des courroies ولا نتاع ال chaîne. Donc لهنا هذا il sert à tendre بالنسبة لنا احنا ال courroie après le changement تاعها، معناتها يصلح باش نكبسوا ال courroie بعد ما نبدلوها. واضحة الامور؟ Donc راك في ال courroie. باه ما عليناش، نزيدو نقدموا. استنى الساعه، خلينا نتفاهموا في حاجه، خلينا نكتبوهم هذوم. Donc عندنا 8، عندنا 28 كل pièce ça y est. باهي شو لاحظوا لنا؟ ال partie هذه soudée، هاي ايه هاي هاك ولا هذه soudée لهنا مع ال un. وفما حاجة مهمة يا الاولاد اللي هي مليح مليح لهنا. فين الحاجة المهمة؟ ال pièce هذه هذه راكبه ب filetage، هذه كلها ما عندناش كعبه برك، راه عندنا اربعة. شكون يقول لي كيفاش عرفتهم اربعة؟ عندي في ال nomenclature مكتوبة، ما كيفاش عرفت اللي اربعة؟ هذه اثنين، هذه ثلاثة. Donc نحن مش عاملين coupe يا جماعة تو لهنا، هذه مش coupe، هذه مخصوصة الدنيا. C'est-à-dire فما بولونه زاد القدام. واضح؟ متفاهمين؟ Donc فما اربعة. يقول قايل هذه كيفاش راكبه لهنا؟ فما filetage هذا لنا. شكون يقول لي ال forme هذه شنو؟ هذه ال forme هذه ترى، هذا ال forme هذه شنو؟ Bon ها باش نزيدوا 11. شنو ال forme هذيك؟ هاي اللي هنا موجودة لنا زاد. الاربع كعبات نمر 11 فيهم ال forme هذيك. علاش زعما؟ هذيك تسمى يا جماعة mi-plat. شكون يقول لي علاش؟ mi-plat، اش معناتها mi-plat؟ هاي ها مش شيرتين. ها علاش فما mi-plat مش شيرتين؟ مش قلنا فما filetage لهنا يا جماعة؟ Donc كي مش يركب هذه بوستات هذه ال forme نتاعها cylindrique، ما ينجمش يكبسها. اش عمل لها باش ينجم يكبسها؟ عمل فيها demi-plat de telle façon لهذا هنا تولي position تاع شنو؟ المفتاح هذه، المفتاح يدخل هنا باش نجموا نكبسوها. فهمت توا؟ Donc بعد ما يكبسنا هذه بالمفتاح هون الاربع كعبات، يهبط البلاتو الفوقاني اللي هو هذا واللي هو تبعنا، هذا كله. Donc نقولوا هذا تبعنا، c'est-à-dire الطرف هذايا تبعنا. Donc بالنسبة لهذايا ما عطانيش شنو، مش مشكلة، انا هذايا عطاني، هذايا قال لي بالنسبة لنا قال لي deux. Donc لهنا عندي 12، هاي لهنا donc عندي 12، عندي 11. واضحة الامور. عندي les écrous هذوما les rondelles ما عطانيش شنو عمرهم، مش مشكلة. Donc انا نجم نكتب لهنا ونزيدو 12، متفاهمين؟ واضحة الامور. فما حاجة اخرى لهنا، كي نجي هنا نلقى ال coussinet لهنا، شوف كيفاش coussinet spécial هذه في التركيب. شوش عندها يا جماعة؟ عندها axe لنا و axe لنا، معناتها راكبه par des vis، c'est-à-dire ساعات نلقاو حاجات رانا ما تعودناش بيهم، لازم نركز معناتها. Donc لهنا فما soudure، هنا فما deux axes، c'est une coussinette spéciale à collerette، ولكن ال maintien نتاعها. معناتها شدانا راكبه لنا par devise. شكون يقول لي علاش ركبناها par devise لنا؟ علاش ركبناها كيك؟ علاش نحن مستانسين ركبوها forcée معناتها 7 P 6 بال ajustement، معناتها نلعبوا على ال diamètre وواحدة اكبر من واحدة ونهبطوا في وسط بعض. علاش استعملنا هنا V 7 حسب رايك؟ راهو مهم برشا les questions technologiques يا الاولاد. راهو في البكالوريا راهو يعطيكم مسالة معناتها من النوع هذايا كي vous allez critiquer solution اللي موجوده، فهمت؟ توا مش تنقدها، كل الحل اللي موجود هذاك ولا الاشكالية الموجودة هذيك مش تحللها انت. يعطيك des questions: justifier la présence. توا انا كي نحكي على ال mi-plat يقول لك donner le nom de cette forme، préciser معناتها son rôle ولا la fonction technique نتاعها، وظيفتها التقنيه. هاي l'axe الواد باهي، ما يسالش. انتو coussinée يا جماعه، هذه ال coussinée نتاعنا كي ناخذوا نشوفوها نلقاو الحرف نتاعها هي هنا منقوبه، شنو الحرف نتاعها؟ هذايا صغير، la portée هذه صغيرة وهي طويله، ال longueur نتاعها طويلة برشا، ولكن ال partie نتاع ال contact صغيره. نحن نستنسى ال coussinée تمس على طول هذا كله، وهذا الكل شده فيه، هي شده على الطرف هذا. كي تجي انت par exemple باش تزرع شجره، لازمك تحفر بالجو وتهبطها الشجرة باش كي تجي هواء ما تطلعهاش، وكان تحطها حطان انت تضربها الريح. donc هنا ال portée، نحن نقولوا portée de fixation، معناتها المحمل نتاع الشد نتاعها صغير، ما نجموش نشدوها مليح. donc هذاك علاش هاو juste هذاك باش ركزت، باش شدت بلاصتها، ومن بعد نكبسوها par des vis. واضحة لهم المعلومة الاولاد؟ مريقله؟ به، donc 15 زدناها مع اجماع هذوما. به، نجي لهنا تو القضية مسينا فيه، هاونا ما بيناتنا axe، هاي هاو هذا فما axe هنا، ها هاو هذا فما axe. ال pièce هذه شكون؟ 16. ال 16 يا الاولاد شكون يمس فيها؟ يمس فيها ال couvercle اللي هو 22، وال couvercle شكون ريتو في وسط؟ joint lèvre. وعندنا تويكا، وهذا اهم حاجه، roulement ات. اي les bagues extérieures. ناخذوا ال partie هذه اللي هي شو تمثل بالنسبة لل roulement، donc bague extérieure. donc لنا مش نزيد في ال classe نتاعك، مش نزيد بالنسبة لنا احنا لهنا، voilà مش نزيد donc 16، 21، 22 و 18 BIXT، donc 18 bague extérieure. واضحة الامور؟ ça va؟ لا لا، عندنا هنا عندناش اشكاليه. لا لا، ça va. هاي البرشا مريقل يا شيماء. ريقل مش فاهم ريقل. باهي باهي، نرجعوا لهنا ان شاء الله نتذكر هم باش نكتب. donc لقينا 1، لقينا 8، لقينا 28، لقينا 11، لقينا 12، لقينا 15، لقينا 16، لقينا بالنسبة لنا نحن 21. 22 و21 و18 B B extérieur. واضحة مريقي لك؟ به، هاي البرش به. نقدموا تو باش نقرا ال partie تاع transmission. تو ال dessin d'ensemble كملنا منه يا جماعه، ما عادش حاجتني بيه في حتى شيء. اللي حاجتني بيه ها هو لهنا ال schéma cinématique. ال schéma cinématique هذا باش نطلع منه تصويره ممتازة على الاخر، اللي هي نحبوا نتبعوا التسلسل نتاع الحركة كيفاش مشى يا جماعة. ترى شكون يقول لي شكون عطى لي شكون؟ ترى خلينا نبداو. اول قطعه نجم نحطوها شنو هي لهنا؟ اول قطعه باش نحب نعمل la chaîne cinématique. اش معناتها ال chaîne cinématique؟ التسلسل الحركي، الحركة منين شكون الموتور. اخر واحد ياخذها موتور. ها هو الموتور اول واحد. باه c'est bien. باهي شيماء، هاي من بعد شكون باش يعطي؟ شكون باش ياخذ من عنده الحركة الاولى؟ ال poulie motrice، poulie motrice. قداش numéro؟ 6. من بعد بعدين ال poulie 23. poulie 23. ما نحطوش ال courroie يا جماعة. لا لا، حطوا ال courroie. علاش لا؟ نسال. علاش؟ هو ما يعمل علاش لا وعلاش؟ liaison ما يتبع حتى classe. لا، نحن في les formules اللي شفناهم عملناه في ال troisième année وال rapport de vitesse وكذا، تلقى اسم ال courroie محطوطة على اللعبه. لا. ما مش ديما. تلقى كان Z d'entrée، Z sortie، ولا diamètre d'entrée، diamètre sortie، ولا vitesse de sortie، vitesse d'entrée. Donc ال courroie ما نحكيوش عليه، ال courroie نحكيو كان في طبيعة الحركه، شنو نوعها اللي باش نقولها. يندرى حركة انزلاقيه مع، عفوا، c'est une transmission par obstacle ولا par adhérence، يندرى بالضغط والا بالحواجز. واضحة الامور؟ واضحه؟ Donc لهنا عندنا 6 23. باهي، هذا يتسمى ال bloc الاولاني تاع transmission، واضح؟ Donc من هنا لهنا هذا مش يصير تحويل الحركه. من بعد اش فما الاولاد؟ ثم ال bloc هذا احنا قلنا ما نعرفوش، واللي هو 17 14، واخر واحد مش ياخذ الحركة هو le plateau 13. Donc ريتو هذه تو نعملوهم هكا، هذه شويه، voilà، هذوما نعملوهم هكا باش تدل امورهم واضحه. Donc لهنا عندي poulie courroie ومن بعد engrenage نوصل للبلاتو، معناتها عندي deux systèmes de transmission de mouvement، زوز عناصر اللي هما مش يهزوا الحركة ومش يغيروها، مش يغيروا فيها السرعة نتاعها. واضحة الامور؟ فاهمين؟ هذا اش عندنا نحن. باهي، لا خلينا نمشيو نثبتوا هنا اش عطاني. هاي سيدي شوش قال؟ قال الموتور يدور في 1200، هذه مش نكتبوها من بعد، مش نحطوها قدامنا خاطر مهم. و la puissance 1,5 kilowatt، le rapport de réduction d'engrenage 14 7، معناتها هذوما اثنين عطاني le rapport. علاش عطاني ال rapport؟ خاطر انا ما مازلت ما قريتش l'engrenage. Donc اش عمل؟ خليها فم، قال لي هو ال rapport نتاعها هذايا مخفض للسرعه 1/7، معناتها السرعة اللي تدخل تقسم على 7، وعطاني diamètre تاع 6 و diamètre تاع 23. اش باش نعمل انا لهنا؟ هاي سيدي، هاو اش باش نعمل؟ باش نجي لهنا هذه partie تاع les questions، واضح؟ partie تاع ال questions. اش باش نعمل اليوم؟ باش نجي لهنا نعاود ديك الخدمة ديك. عندي moteur، donc ça، donc عندي 6 23 وعندي من بعد 17 14، وريتو كيفاش نكتب l'entrée sortie، l'entrée sortie، ومن بعديك 13 اللي هي sortie نتاعها. هو اش عطاني؟ عطاني rapport 1 هذا، قال لي 1/7، عطاني diamètre de باش نعمل طالع هنا 56 والاخر 64. Donc هذايا 56 D 23 64، وعطاني الموتور هذا قال لي NM égale 1200 tours par minute، وقال لي la puissance moteur égale 1,5 كيلو وات. باهي، ريتوا المعطيات الكل يا الاولاد، حطيتهم قدامي مش نقدر نسال نشوف الاسئله. اول سؤال اش قال لي؟ Calculer rapport de poulie courroie. كيفاش نعمل يا اولاد؟ كيفاش نعمل؟ هاي ها عندنا formule برك في ال rapport يا ولاد. ال rapport تعرف تقول diamètre d'entrée sur le diamètre sortie، والا Z d'entrée sur Z sortie، والا sur N sortie sur N. Donc انت لهنا انا مش تستعملها من هذوما ثلاثة. شوش عندك؟ نحكي لك على الستة ال poulie courroie، هذا ال poulie courroie. Donc عندي les diamètres، donc شنو نقول له هنا؟ نقول له le ريت كيفاش الخدمة يا ولاد، ديما نحط la chaîne cinématique، لا عاد ننظر dessin d'ensemble ولا عاد ننظر schéma cinématique، تولي لك سهلة كي تحط ال chaîne نتاعك، ترى في الحركة كيفاش مش تمشي وشكون يغيرها وشكون يطلع في السرعة ولا يبدل. على نقول له D 6 D 23 l'entrée على ال sortie. Donc باش تعطينا هذه 56 على هاك ولا صحيح ولا انا غلط؟ Donc عندنا 56 على 7/8 7/8، يعطيك الصحة 7/8. قال لي global، خاطر global تعال الكل يا جماعة، تعال الكل. ونحن طلعنا ال rapport 2 قال 7/8، وعندنا ال rapport نتاع هذه. كيفاش نطلع ال rapport global؟ عندنا قاعدة فيه. R1 fois R. صحيح. Donc ال rapport الاول في ال rapport الثاني وانت ماشي حتى تكمل مادام عندك. Donc لنا شو تقول؟ Rapport global est égal le rapport 1 في ال rapport الثاني، c'est-à-dire 1 septième fois 7 huitièmes تعطينا 1 sur 8. Ça va؟ مريق لحد هنا؟ Oui. لا، نزيدو نقدمو سيدي، نزيدو نقدمو. On déduit la vitesse de rotation un treize. قال لي طلع لي vitesse un treize. تبعني مليح لنا، شوف ماذا بيك كل حاجة كي تخدمها حطها على ال chaîne هذيك. انت طلعت لنا ال rapport 1 على 8، انت عندك ال vitesse moteur وعندك ال rapport global وانت حاجتك بال un treize اللي هي ال sortie. Donc كيفاش باش تعمل هنا؟ دي لنا تعمل؟ شو تقول له؟ ها ها، donc قول rapport global égal à N13 sur N. N moteur. Ce qui implique Alors, N13 égale à rapport global. Rapport global N. Donc, 1200 sur 1 huitième. Huitième. Donc, 400 divisé par 8, 150 tours باش tours par minute. ما ننساوش les unités. Ça va؟ مريقل ولا؟ معناتها ال vitesse اللي مش تدخل نتاع الموتور مش تطيح مرتين، مرة مش تطيح 7 huitièmes وبعد 1 septième، توصل في الاخر 50 tours par minute. باهي، donc هذا شو يعتبر ال système هذا يا الاولاد؟ هذا كله معناتها من هنا لهنا، هذا من 6 23 و 17 14، شو يتسمى كله؟ يتسمى réducteur de vitesse. Poulie courroie. لا لا، poulie courroie engrenage، خاطر فيه زوج حاجات، اما بصفة عامة يتسمى réducteur de vitesse. وكان يقول لي هذا شنو؟ نقول له c'est un réducteur، معناتها الكل مع بعضهم هذوما يعملوا la réduction de vitesse. Donc بالضبط وكان جي نعطيهم الوظيفة نتاعهم هو transmettre le mouvement avec la réduction de vitesse. De la vitesse. واضحة الامور؟ مريقله الامور؟ واضح. اه، نزيدو نقدم. هاي عطاني question، ال question هذا ريتو على روحه طايره كيكا كيما يحبوا يشتي. قال لي calcule la puissance de sortie P 13 sachant que le rendement ما بين 6 23 و 14 17 égal 0.95. كي نرجع، علاش قلت لك كي تحط كل شيء قدامك تعمل l'animation تاع les informations تاعك، المعلومات الكل تنشطهم يولي قدام ما عادش تضيع شيء. انت عندك الموتور هو عطاك المردوديه 0.95 نتاع الكل، donc تشتغل عليه. عندنا هنا يمكن عملناهم خاطر ما ركزناش عليها برشا. نحن عندنا nu هذايا المردوديه ولا الانتاجيه، انتاجية nu est égal la puissance de sortie sur la puissance moteur يا جماعه. Donc est égal la puissance de sortie واللي هي 13 est égal la puissance moteur fois nu، معناتها est égal à 1 500، هذيك 1 كيلو وات، 1.5 كيلو وات، معناتها الكيلو يعطينا 1000، donc 1500 watts fois 0.95. Donc بالنسبة لنا احنا 1500، 1500 fois 0.95 تعطينا 1425 watts. Ça va؟ مريقله الامور؟ Oui. واضحة الامور؟ تو ريت ال question هذايا، ال question هذايا خاطي معناتها الاخرين، c'est question طايره كيكة وحدها، يحكي على المردوديه فيها formule عملناها ما استعملناهاش، راه عملناها في troisième année ما حكيناش عليها، رغم اللي انا على ال plateforme حكيت عليها، راه عطيتكم المعلومة وكل، اما في الدوفوارات ماناش مطالبين بها، معناتها ما يلزمناش نعطيكم، حتى وكان نعطيكم لازم نعطيوها لكم ال formule. معناتها كي نجيو مش نسالوا تلامذه مثلا نقولوا طلع puissance لازمنا نعطيها له ال formule نتاع ال rendement وكذا. Bon، الاغلبية donc évite الموضوع هذايا. طبعا حدنا هنا مريقلين امورنا؟ هاي. تمام. باش نتعداو للجزء الاخراني واللي هو la chaîne de cote اللي موجودة هنا، اللي يقول لي tracer la chaîne minimale de cote relative à la condition GA. نشوف فيها GA لهنا. اول ملاحظة نلاحظوها اللي GA flèche d'orientation تاعها، ال flèche اللي نتاع الاتجاه نتاعها مش محطوط. Donc لهنا يا الاولاد راهو في devoir ينجموا ما يعطيولناش جمله، نحن نصوروها، ينجموا ال flèche مش موجود ونحن نصوروها. مش نقولوا له راهي ناقصه، لا انت متصور خاطر برشا يدخلوا عندهم فيهم. واش قال لي عليه هنا؟ Le jeu entre 22 18 A، ال jeu نتاعنا. Donc c'est-à-dire مش جديد هنا. هاي سيدي، اول حاجة باش نعملوها هي بالنسبة لنا احنا، donc نجيو لهنا نحطوا الواحد نتاع، voilà، نحطوا l'orientation تاع ال flèche به. وهو قال لي ما بين 22، c'est-à-dire هذه T 22 وهذه T بالنسبة لنا احنا 18 A. به، يقول عندي condition ديما الخروج من ال surface هذه، donc يا اما نخرجوا لنا ولا نخرجوا لنا، راه ما فماش قانون، راه نحن وال pièce نتاعنا فاش تمس. Donc هذه ال 22، ال 22 فاش كنت تمس لهنا في ال joint. جيت نقول لكم حاجه، ال joint في العادة ما عندهاش دخل، راه ال joint في العادة راهو juste empêcher les fuites، ما عندهاش دخل في ال système وفي les jeux في هذه، معناتها ماذا بيك ما تنظرلهاش برشا. ولكن اول contact هو هنا موجود، وين موجود؟ ها ولا هنا اول contact. Donc نجموا نهبطوا ها ولا هنا اول contact. عنده خطوط، عنده خطوط. هذه 22 مع ال pièce هذه اللي هي 16، donc هذا ال contact الاول. Bon يا ولاد، اذا نحن مش نخرجوا 22 نمشيو ل 16. ال 16 عندها contact لهنا ما تمسي حد. ها تو كان تبعوها ب les couleurs نتاعنا لهنا، هاي هذه ال 22، هذه بالنسبة لنا احنا 16. شو 16 وين تمس؟ او contact او هذا هوني، c'est-à-dire هذا ال contact هنا ها. نقرا. هذا 16 مع 18 B، واضح؟ باهي، ال 18 B تمس اللوطه هاي لهنا مع شكون تمس؟ تمس مع ال bague هذه. Donc c'est-à-dire عندنا un contact هو هذا لهنا، هذا 18 B مع 19 و 19 تمس في 18 A. Voilà، 18 A، ونلقى روحي روحت. Donc الخروج توا نتاعي مش يكون من، c'est-à-dire باش نخرج منها نحط flèche لهنا، هذه A grand A بالنسبة لنا احنا 22. من هنا من هذه باش نجيو حد لهنا، حد لهنا استنى فيني خرجت لبرا من ال terrain، نرجعوا نظموا واحد. Donc حد لهنا، voilà، هذه A. يا الاولاد بالله راهو grand A grand A، فما برشا تلامذه في البكالوريا راهو يذكروا رواحهم ويفكروا رواحهم، بعد يقول لك تلفونا في ال correction. راهو grand A مش petit a. Donc هذايا A 16، هذه باش نرجعوا بها A 18 وهذه A 19، ونسكروا ال chaîne نتاعنا A بالنسبة لنا احنا 18 A. طبعا رجلين الاولاد. حتى هو انا ذاك. فماش سؤال؟ فماش حاجة؟ لا لا، ça va. اموركم باهيه؟ مازلتوا تذكروا؟ ما صيفتوش برشا، معناتها اموركم ها؟ اي déjà خاطر الميكانيك ماهوش كان تحت حاجة تحفظها، نتاع حاجة تبدا فاهمها ما تنساهاش فيسا. Donc يلزم برشا analyse، mécanique يلزم برشا analyse اكثر، ما عندناش برشا فورمولات الحقيقه. السنة يمكن نزيدوا شوية راهو في الفورمولات، حكم اللي يدخل l'engrenage، يدخل l'embrayage frein، تدخل transformation de mouvement، ال flexion تزيد، ال torsion تزيد، فما شويه، اما مش بدرجة كبيرة راهو، معناتها بصراحة فهمت، شوية شويه. واضح؟ امورنا باهيه، معنا كاين رجلين. Bon، on arrive معناتها achever cette séance. ها كان فما سؤال ولا حاجة؟ شيماء منين شيماء؟ من سوسة. من سوسة، باهي. ومنتهى من صفاقس عدالي. من صفاقس. باهي، OK سيدي، مرحبا بكم الاثنين. ما بقى لي كان نقول لكم ان شاء الله ليلتكم سعيدة. و à bientôt ان شاء الله، OK. عايشك مساء على خير. هاي على خير، عايش bye.